عمر، هاي شو اسم المقطوعة؟ هاي لونجا شاهيناز. هي هذه من يا مقام؟ من مقام الحجاز كار كرد. على يا درجة؟ على درجة السي. العود شنو كان دوزانه؟ دوزانة دودو، بس العزف مالتي على حجاز الريه. انت تعرف المقامات؟ ترى كلش صعب. اي كم مقام؟ صنع بالسحرك 8. شنو هم؟ الصاد صبا، والنون نهاوند، والعين عجم، والباء بيات، والسين سيجا، والحاء حجاز. أول مرة أشوفه هيك يحب أحد بسرعة. قمة المواهب اللي اكتشفناها، فعلا أنت فخر للموسيقى العراقية، بإذن الله أتمنى لك كل الخير. شكرا لك. اي والله. والله أنت امتحنتني. أنا سألت أكثر من سؤال، وهذه الأسئلة مو الكل حتى الموسيقى.